مزمن، وهو السعال الذي يستمر ل8 أسابيع أو أكثر، ويعد مزعج بشكل كبير، وقد يتسبب أيضا في النفور من قبل الأهل والزملاء في العمل، ويمنع القدرة على النوم ليلا، ويعد من أكثر الشكاوى المقدمة للأطباء. وللحديث مشاهدينا أكثر حول هذا الموضوع نسعد باستضافة معنا في الاستوديو الدكتور محمدي عبد الرحمن. صباح الخير ومرحبا بك معنا. بسم الله الرحمن الرحيم. صباح الخير وشكرا على الاستضافة. جميل أنه قبل قليل كنا استقبلنا الدكتور أميلاوي، والآن الدكتور محمدي، ما شاء الله من الشباب والله يبارك، يعني نتمنى لكم كل التوفيق في هذا المجال. إذا نبداو ملفنا. أكيد. إذا السعال الحاد أو المزمن لدى البالغين، ما هي الأعراض تاع السعال المزمن، خاصة أنه في كثير من الأحيان بالك نكونوا مرض بالإنفلونزا، بالك يكون عندنا حمى، بالك كيفاش نفرقوا بين السعال المزمن الحاد اللي هو كرونيك وبين ما هي انفلونزا موسمية؟ يعني كاين أنواع عديدة يعني في السعال دكتور. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية قبل ما نطرقوا للأعراض تاع السعال والأنواع تاعو، حبيت فقط أن نوضح للمشاهدين تعريف أو مفهوم السعال، لأنه الكثير من الناس يظنوا أن السعال في حد ذاته هو مرض، وهذا خطأ تماما. السعال هو عرض وليس مرض. دونك ما معنى هذا؟ أنه هو من بين الأعراض اللي تخفي من خلالها بعض الأمراض اللي تكون هي اللي تسبب السعال. هذا من جهة. من جهة ثانية، السعال في وقتنا الحالي أو خاصة في الفصل اللي رانا عايشينه هذه الفترة هو لو موتيف دو كونسلتاسيون لو بلو فريكون، يعني هو الشيء اللي يخلي الناس تروح للميدسان وتقصد الميدسان في المستشفيات بشكل كبير. دونك لهذا السبب اخترنا الموضوع انه يكون هذا باش نعاونوا الناس باش يفهموا ما هي السعال، اسبابه، اعراضه، وقتاش لازم نداووه وقتاش ما لازمش نداووه، والخطوره تاع الادويه المضاده للسعال اللي يتناولوها بدون استشاره طبيه. في البدايه حبينا نعرفوا الانواع تاع السعال او نفرقوا بين انواع تاع السعال. لازم نتكلموا انه هناك نوعين حسب مده السعال اللي يكون عند الانسان. لما نتكلموا عن السعال الحاد او لاتو ايغو عند لاجولت، عند الشخص البالغ، انه تختلف من عند الاطفال. لما نتكلموا عن الشخص البالغ شيء مغاير تماما لما هو عند الطفل. اليوم خصصنا الموضوع للشخص البالغ. لاتو ايغو السعال الحاد اللي يكون عند الطفل الشخص البالغ، يعني جينيرالمون مي ايفا با دوري اكثر من 21 يوم، يعني 3 أسابيع. هذا في التعريف النظري تاعو. خلال هذه الأسابيع السعال يزول بشكل تلقائي، ما يحتاج لا علاج ولا اي شيء اخر، ما يحتاج حتى الادويه المضاده للسعال. اللهم الا اذا كان هذا السعال ناتج عن اصابه بكتيريا، لأنه السعال الحاد أو الإيجو يكون في غالب الأحيان أقل من 3 أسابيع، وفي 90% ناتج عن إصابة فيروسية. تبقى لنا هذيك 10% اللي ممكن يكون بوست انفيكسيو ناتج عن إصابة بكتيريا اللي تستلزم تدخل بالعلاج. السبب وليس السعال في حد ذاته، لأنه كما سبق وذكرت أنه هو عرض ما نعالجوش. دكتور محمدي، متى يكون السعال خطرا ويدل على أمراض خطيرة؟ تري بيان. دونك السؤال جاء في وقت المناسب تاعو. يكون السعال خطر او يستدعي كونسلتاسيون او الذهاب للطبيب لما ندخل في السعال المزمن، يعني لما نتجاوزوا فتره 3 أسابيع 8 أسابيع. يعني بين 3 أسابيع الى 8 أسابيع ممكن نسميوه لاتو سوب ايغو، نخليوها جانبا ما نتكلموش عليها كثيرا، لانه السعال المزمن ندخلوا في التعريف تاعو بعد ما يتجاوز هذه السعال مده 8 أسابيع، يعني براتيكمون شهرين. هنا ممكن يكون ناتج او في اغلب الاحيان يكون ناتج عن مشاكل اخرى او اسباب اخرى. نذكر اهمها او اسباب اللي تخلينا ندخلوا في السعال المزمن او لاتو كرونيك. اول سبب هو الربو التشعبي ولا اللازم برونشيك اللي يكون عند الانسان مسؤول بشكل كبير عن السعال. كذلك التنقيط الانفي الخلفي، دونك هذا يكون ثاني ناتج ايضا عن اصابات تحسسيه، تكون الحساسيه عند الانسان هي تسبب له السعال. مشكل اخر اللي ممكن يخفي لنا مشكل في الجهاز الهضمي، الارجيو، دونك الارجاع المعدي المعوي، دونك اللي يكون عنده الرفلو هذاك يكون عنده سعال. الناس بزاف تغلط وما تكونش عارفه بلي هذا هو السبب، لكن باش نفرقوا الناس الفرق بين هذا السعال، نوع من السعال والاخر، هو انه جينيرالمون يكون بسبب الارجيو او الارجاع يكون بوست برانديال، يعني بعد الانسان يتناول الوجبه تاعو ويروح يرقد بعدها ديكلونشي له لو ريفلكس تاع لاتو.
هذا سبب أيضا. من بين الأسباب الأخرى هو تناول بعض الأدوية للأمراض المزمنة. هنا ثاني هذا الأمر يتغاضوا عليه الكثير، حتى الأطباء للأسف، مش فقط المرضى، أنه الإنسان يكون يتناول أدوية مضادة لارتفاع ضغط الدم. هذه الأدوية تسمى مخفضات ضغط الدم، هي جينيرالمون مثبطات انزيم تاع كونفرسيون تاع لونجيوتونسين. هذه تسبب لنا بشكل مباشر في نوبات السعال. دونك لازم الانسان لما ما نعرفوش السبب او يغيب لنا السبب نخموا في هذا المشكل ونوجهوه للطبيب المعالج تاعو طبيب القلب باش يغير له الدواء ضغط الدم ويتخلص تماما من مشكله السعال. هناك نوع اخر من السعال او هو نسميوه بسيكوجين. دونك نفسيه الانسان يكون عنده حتى سبب، ما عنده حتى مشكل. حساسيه لا ما تكون عندها علاقه بالحساسيه؟ الحساسيه ذكرتها في النوع الاول هو التنقيط الانفي. دونك الحساسيه لانه في السعال في المفهوم تاعو هو رد فعل مناعي، رد فعل عفوا طبيعي للجسم باش يتخلص من الامور اللي تشكل خطر على دكتور. نعم، التنفسي. في هذا الجو طبعا احنا نشوفوا انه فيها بروده اضافه الى المدخنين وغيرهم، طبعا نشوفهم يسعلون. هل هذا سعال طبيعي؟ نعم، السعال المدخن او الشخص المدخن هو السعال ناتج عن كميه السموم او المواد الكيميائيه الموجوده في السيجاره. وقتاش نخافوا وقتاش نشكل علينا خطر السعال المدخن؟ لما يتغير، لما يكون مصاحب باكسبكتوراسيون ايموبتيزيا عفوا، يخرج لنا الدم. هنا يخلينا نخمو انه ممكن يكون يخفي وراء ورم لا قدر الله سرطاني في القصبات الهوائيه او في الرئه. هنا يخلينا نديروا ديزيكسبلوراسيون. ايضا فيما يخص الحساسيه ايضا غبار الطلع او غبار او غيره، هذه نوع من المستقبلات، نوع من المنبهات الميكانيكيه، انه عندنا منبهات كيميائيه شيميك ودي ستيمولي ميكانيك. هذه يخلي الانسان او الجسم تاع الانسان يرد عليها عن طريق السعال باش يتخلص منها، لانه اي حاجه تستغني داخل لي برونش ولا في القصبات الهوائيه حدير لنا اون سور انفيكسيون. طيب دكتور، في بدايه الحديث قلت ان السعال الحاد ليس مرض بحد ذاته. نعم، لكن هو عرض ربما لامراض اخرى، لا وفي بعض الحالات لا يستدعي حتى اخذ بعض المضادات الحيويه. لكن كما قلنا في الشتاء ودوكا رانا مع الخريف والتغير المناخي اللي رانا نعيشه، يروح ربما المريض الى الطبيب وخلال يعني التشخيص يشخصوا له مرض اخر. وشنو هي خطوره يعني تعاطي المريض لمضادات حيويه لعلاج مرض اخر ربما في غالبيه الاحيان ما كانش هناك ضروره يعني لتعاطي هذه شكرا على السؤال. الأدوية أغلب في المرضى أنه لما يبدأ يسعل ما يصبرش، لأنه أنا ذكرت 3 أسابيع يروح تلقائيا سعال. كاين ناس صح يديرونجيهم يروحوا للطبيب، وكاين اللي يروح مباشرة توجه للصيدلية باش يشري لي زونتيتوسيف، أدوية مضادة للسعال بدون دراية أنها ما عندها حتى فايدة براتيكمون، لأنه بعض الوصفات التقليدية ممكن تخفف هذا الأثر. أما بالنسبة للمضادات الحيوية اللي سبق تكلمت عليها، هي وقتاش نمدوها؟ لما تكون هذا السعال حاد دونك ايغو ناتج عن اصابه بكتيريه، دونك بوست انفيكسيوز، لكن ماشي اصابه فيروسيه، لانه المضادات الحيويه ما تاثرش على الفيروسات، فقط في نسبه قليله تكون عنده اصابه بكتيريه في لي بومون تاعو ولا في لي فوا ايريان. ربما يكون متبوع هذا السعال بخشخشه ويعني او وزير او يعني اصوات. نعم، هنا ننبه المرضى او المشاهدين انه السعال يكون متبوع بصفير، دونك في الرئتين او تحس صدرك يصفر، يجي لك المريض يقول لك صدري راهو يصفر. هذا السعال ناتج في غالب الاحيان يكون السبب تاعو سواء نوبه اللازم الربو او الحساسيه. لما السعال يكون بالليغلار ولا كيفاش يسموه بالنخمه هكا، دونك هذا يكون اصابه فيروسيه بوست انفيكسيوز سواء بكتيريا او فيروسيه. لما تكون عندنا اصابه بكتيريا، الطبيب هو الوحيد المخول بتشخيصها، وهو فقط اللي مؤهل باش يمد المضادات الحيويه وما يمدش لي زونتيتوسيف، لانه كما سبق ذكرت انه السعال هو منعكس او طريقه لحمايه الانسان، يعني يخرج الامور اللي راهي تسبب له السعال، سواء منبهات ميكانيكيه او دي برودوي شيميك، ويخرج هذيك لا ميكوس. دونك المخاط هذاك يخرجوا باش ما يخليناش صرانا اون سور انفيكسيون في لي بومون تاعو. دونك ما لازمش نحبسوا هذا الريفلكس، ما نحبسوش هذا المنعكس بلي زونتيتوسيف. دونك نمدوا العلاج يكون الاسباب، دونك يكون تريتمون كيفاش نسميوه ايتيولوجيك. دونك السبب نعالجوا السبب، ما نعالجوش العرض، باش
تلقائيا بعدها يزول السعال بشكل عادي. نعم. وبالنسبه للسعال الديكي، يعني كاين مصطلح السعال الديكي يكون شبيه بصوت الديك. نعم، سي لا كوكليش، هذه اصابه بكتيريه. هي السبب هو اصابه بكتيريه، نوع من البكتيريا دونك اللي تصيب خاصه الاطفال، تكون عندهم نوع خاص من السعال نسميوها لا تو كينتوز، تجي باروسيسيك كينتوز، الطفل يبدا يسعل يصدر صوت تاع الديك، تضخم في المسالك الهوائيه. اكزاكتومون. هنا لازمنا اون كونسلطاسيون اون اورجونس عند الميدسان باش يداوي الاصابه البكتيريه. اما فيما يخص السعال اللي ما يكونش الاخرى تاعو طويله، يعني ما يدومش اكثر من 3 اسابيع، ما ننصحش الناس باش تدي لي زونتيتوسيف ولا لي زونتي بيوتيك بدون الحاجه اليها. براتيكمون لازم يخلوا الجسم تاعهم ربما يعبر عن ذاته. اكزاكتومون. يقدروا يعاونوا باش يكالميو هذاك السعله اللي تكون احيانا مزعجه في الليل وكامل، يكالميوها ببعض الوصفات التقليديه. من بينها انه اليانسون وغيرها، لانه لو نلاحظوا انه جميع الادويه واللي يصيروا ولا راهم متواجدين في الصيدليات هي اباز دي زرب هذوما. دونك الاعشاب ما كانش اللهم الا تلك المضادات السعال المركزيه، يعني خلاص من اشياء طبيعيه. فقط الادويه هذوك ما لازمش نداولهم. الاعشاب هذو ما يهمش يعني نسولاجيو بها راتو. لكن براتيكمون انا اون طون كو ميدسان ما نمدش لي مرض تاعي لي زونتيتوسيف كيلكو سوا لا كوز. اذا كان سبب من الاسباب اللي ذكرتها نعالج السبب، واذا كان ما كانش السبب نخليها تروح تلقائيا لانها ناتجه عن اصابه فيروسيه. نعم. دكتور، فقط تفريل، نعرف انه من اعراض ايضا الاصابه بفيروس كورونا كوفيد طبعا السعال، ويكون سعال جاف. كيفاش نقدروا نفرقوا بين السعال العادي يعني اللي كنا نتكلموا عليه والسعال اللي عنده علاقه بالفيروس؟ شكرا، بارك الله فيك على هذا السؤال، لانه ذكرت لي واحد النقطه مهمه جدا كنت حاب ننبه لها المشاهدين. انه السعال اللي يجي بعد الاصابه بفيروس كورونا بوست كوفيد، كاين بعض مضادات السعال اللي هي ممنوعه في دراسات مؤخرا نشرت من منظمه الحمايه والادويه، تمنع انه المريض بالكوفيد او بالكورونا نمدوا له مضادات السعال لانها حدير لنا مشاكل. نعطيكم مثال، واحد يكون عندنا مريض بالكورونا وعنده سعال جاف ونمدوا له بعض من ما نذكرش الاسماء تاعها من مضادات السعال اللي تحتوي على بعض المواد. هذيك المواد لما الانسان هذا لا قدر الله يدير عمليه بعدها ويضطر انه يخضع للتخدير، التخدير العام ولا بالكيرار، هذه الماده اللي يستعملوها اطباء التخدير، راح يصراو له مشاكل كبيره جدا، لانه كان اخذ الادويه مضاده للسعال وبعد لا سويت يديروا له كيرار، راح يصراو له مشاكل كبيره جدا ممكن تؤدي حتى الى الوفاه تاعه. لا قدر الله. نعم. يعني فهمنا من كلامك دكتور قبل قليل كنت تتكلم على السعال الجاف انه ما يكونش متبوع ربما ب يعني مخاط، يكون جاف. نعم. هو ما نعرفوا وين انه مصابين طبعا بالفيروس. ممكن السعال لا، هو السعال الجاف يميز الاصابه بكورونا ويميز الفتره الثانيه من السعال المدخن، لانه يعني في الديبي يكون فيه ليغلار وبعدها يكون سعال جاف المدخن. ايضا الاصابه بفيروسات مختلفه، فيروسات تاع فصل الشتاء، في فيروس الانفلونزا على سبيل المثال ممكن يمد لنا سعال جاف. هذو يعني لما الانسان وقتاش يروح للطبيب باش يعرف الانسان المريض وقتاش يجي لعندنا باش ندوا له دواء. انا يعني نستغرب كاين الناس ما يعجبهمش الحال يجيك ولما يكونسيتيو ما تمدلوش دواء يبقى حاير علاش ما مدليش دواء. انا شخصيا ضد انه نمد دواء بدون فائده. ذهنيات ربما دكتور. اذا في كلمه ختاميه دكتور، بعض النصائح للمشاهدين اللي راهم يتابعوا فينا الان. ولا احنا على خاصه مع عوده البروده والامطار اكيد الاغلبيه تلقاهم يسعلوا. وش هي النصيحه؟ اكزاكتومون، احنا على ابواب موجه رابعه لا قدر الله من فيروس كورونا، يعني الناس لازم تلتزم بالاجراءات الوقائيه اللي ذكرناها سابقا. وفيما يخص السعال لازم الانسان يعرف يفرق بين نوعي السعال باش يشوف الوقت المناسب يروح فيه للطبيب، يعني ما كان امور ما تستدعيش حتى يروح للطبيب. وايضا باش يتجنب حتى المسببات للامراض اللي ممكن تتسبب في السعال، امراض خطيره مختلف سرطانات الرئه وقاعد تكون نتيجه عن تدخين. نعم دكتور، قبل ما نختم فقط جاني طبعا يتبادر في ذهني سؤال، علاش في الفتره الليليه يزداد السعال اكثر؟
هما كاين سؤال رائع أمير، صحيح. في الفتره الليليه جينيرالمون السعال الناتج عن الاصابه التحسسيه اللي تكون عنده حساسيه هو اللي تكون عنده في الفتره الليليه دفع على حسب المنبهات ولا يزداد. وكاين نوع اخر من السعال اللي تكلمت عليه في الديبي هو بسيكوجين، دونك الانسان ما عنده حتى سبب وحتى مرض يسبب له سعال، دونك بسيشيكمون يسعل. هذا السعال وقتاش كيفاش نفرقوا بينه وبين الاخرين؟ انه الانسان لما ينام يرقد يروح يختفي هذا السعال. نعم. طيب. شكرا لك دكتور محمد، الوقت داهمنا طبعا. شكرا لك على كل هذه التوضيحات. اكيد نتلاقاو ان شاء الله في فرص إن شاء الله ان شاء الله. شكرا لك دكتور محمد. شكرا جزيل الشكر دكتور. وبهذا مشاهدينا نصل واياكم الى ختام عدد اليوم من برنامج الشروق مورنينج. كان تميز بمواضيع صحيه بامتياز، نتمنى تكون نالت اعجابكم مشاهدينا. اذا وصلنا لنهايه العدد، تقبلوا تحياتي وتحيات كل الفريق العامل معكم طبعا خلال هذا الصبيح. نلقاكم غدا بحول الله إن شاء الله بداية من الساعة 7 صباحا، وبداية أسبوع موفقة للجميع. إلى اللقاء.